ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنعمل وصفه حلوه جدا جدا جدا، ونوع حواوشي ممكن يكون تايه عن بال ناس كتير فينا. حلو جدا وموفر قوي. هتقول هو مش موفر قوي يعني، بس هو مش بلحمه ومش بفراخ ومش ببطاطس ومش بمشروم ومش بفول صويا. امال ايه نرمين؟ حواوشي بصوا جديد من نوعه، مش هيخطر على بالك. حلو قوي قوي، طعمه ممتاز، كمان مفيد جدا جدا. لو ولادنا مش بيحبوا الاكله دي تقدروا تعملوه بالطريقه دي، هياكلوه. حلو قوي قوي ايام الدراسه، منبه جدا جدا للمخ، يخلوا ولادنا يقدروا يركزوا. بجد جميل جدا. بصوا شكله حلو قوي. كمان عاملين العيش في البيت، الطريقه جميله. يلا بينا. اول حاجه معانا نص كيلو دقيق، طبعا تقدروا تزودوا الكميه براحتكم. هنحط عليها نص معلقه صغيره بيكنج باودر. هنقلبهم كويس وهننخل الكلام ده كله كويس. اهم حاجه ننخله، لازم لما نيجي نعمل اي معجنات ننخل الدقيق بتاعنا. هننخل نص كيلو دقيق وهنعجنه بميه عاديه خالص من الحنفيه. الاول هنحط شويه تتبيله كده على الدقيق عشان تطعم الدقيق بتاعنا. هنحط سنه من الثوم الباودر والبصل الباودر وسنه صغنونه ملح، ونقلب الكلام ده كله كويس جدا عشان تاخدي عجينه مطاطيه وحلوه. طبعا احنا في فصل الشتاء هتعجني من الحنفيه على طول، لكن لو احنا في الصيف هتجيبي ميه ساقعه من التلاجة، ده علشان ناخد عجينه مطاطيه. انا حاليا دلوقتي احنا في الشتاء فهعجن على طول ميه من الحنفيه. اول حاجه طبعا نزلت بفنجان من الميه. طبعا لسه هتبقى كده الميه قليله، هنزل بفنجان تاني. في المرحله دي بقى بيكون الميه بتنزلي بيها سرسوب سرسوب، بحيث الميه ما تزيدش منك وتضطري تزودي دقيق والكميه اللي انت عاملاها تتضاعف. لا، الميه انزلي بيها واحده واحده. وطبعا اهم حاجه تعجني بايدك عشان تحسي العجينه. يعني اللي يقولك احنا بنعجن بالمعلقه، لا، انا بالمعلقه بقلب، لكن وقت العجن لازم المس العجينه بايدي عشان احسها. طبعا بصوا بعجن بايدي اهو، مفيش اسهل من عجينه الحواوشي. حلوه جدا جدا. وعايزه اقولك نص كيلو دي ب 15 جنيه ولا ب 16 جنيه، هيعمل معاكي كميه، هتعجني كويس جدا. انا حسيت طبعا ان هي لسه محتاجه شويه ميه، حطيت شويه ميه. بصي بقى بقبضة ايدي، يعني ركزي كويس على خطوات ايدي. بفضل بقى يعني تقريبا مدة لا تقل عن 10 دقايق بعجن. تعجني كويس جدا زي ما حضرتك شايفة كده بقبضة ايدك اهو، اعجني كويس. دي اهم مرحلة. خلصنا عجناها، بصوا ملبن. اهم حاجة بقى برضو في العجينة ان احنا نسيبه يرتاح. احنا مش حاطين خميرة، لكن هنسيبه يرتاح برضو مدة ما تقلش عن نص ساعة. حواوشي بتاعنا النهاردة حواوشي سمك. السمك كتير منا بيتجاهله، وكتير منا في بيوتنا ولادنا مثلا مش بيحبوه. بالطريقة دي ولادك هيحبوه جدا، واي حد عندك في البيت مش بيحب السمك هيحبه جدا. انا شخصيا رحت السوق جبت نص كيلو سمك مخلي بولتي. تقدري طبعا تجيبيه وتخليه في بيتك، لكن هو بيبقى جاهز عند بتاع السمك. هاتي بقى الكميه اللي تحبيها. انا جبت نص كيلو. هنا طبعا قطعت السمك وركنته، لكن عدى نص ساعه على العجينه، فانا قلت اكورها بحيث اسيبها ترتاح بعد الكور، بعد ما تتكور يعني. الخطوه دي مهمه جدا جدا جدا. بجيب العجينه بتاعتي، بصوا انا بشدها عامله زي الاستيك، وبكورها. كوري بقى الكور اللي تحبيها، حابه الكوره حجمها صغير، حباها كبيره، طبعا دي ترجع ليكي انتي. المرحله دي برضو احنا سيبنا العجينه في الاول ترتاح نص ساعه، وبعد كده هنسيبها ترتاح تاني نص ساعه، بس بعد ما نشكلها اللي هو كور بالشكل ده. سهله وجميله وبسيطه. يعني عايزه اقول لك نص كيلو تقريبا عمل لي 7 ارغفه من الحواوشي. هغطيهم واسيبهم يرتاحوا نص ساعه. في الوقت ده بقى هجيب المحضرات الطعام بتاعتي. هاتي الكبه بتاعتك، وهنعمل الحواوشي بتاع السمك. اول حاجه بنزل بربع حزمه من الكزبره الخضراء تكون مغسوله كويس، فلفل بارد او حامي، 3 4 فصوص من الثوم، عصير ليمونه.
وبعد كده هنحط التوابل بتاعتنا بقى: توم باودر، بصل باودر، كزبره ناشفه، سنه كمون، سنه فلفل اسمر، سنه من جوز الطيب تدي ريحه حلوه قوي قوي للحواوشي، وملح طبعا حسب الرغبه. هندي الكلام ده كله فرمه كويس جدا اهو. عايزه اقولك الريحه خطيره. اهم حاجه بس ربع حزمه من الكزبره الخضراء. طبعا اذا كميه السمك زادت فبتزودي الكزبره. انا هنا ربع حزمه على نص كيلو من السمك. طبعا حطيت السمك بتاعي بعد ما قطعته مكعبات صغنونه جدا وفرمته بالمنظر ده. هنكتفي بكده بس؟ لا، دي توابل حواوشي من ماجي. هحط معلقه تقريبا، معلقه كبيره كده بمعلقه الشاي، بمعلقه الشاي. طبعا زي ما قلنا هتزودي الكميه هتزودي التوابل. وبرده نفس المعلقه الشاي هحط بيها معلقه فيجيتار حار، وهحط معلقه من دقيق الرز. معلقه دقيق الرز بتساعد ان هي بتمتص السوائل اللي موجوده، بحيث لما احطه في العيش ما يتعجنش مني. وطبعا الكميات على حسب اللي هتعمليه، معلقه معلقه من كل حاجه، على اساس ان ده نص كيلو من السمك. هنظبط بقى الملح بتاعنا، ولو حابه تضيفي شطه ضيفي، وبس كده اديناهم فرمه وخلاص. فضيناهم بالمنظر ده كده. برضو هنعملهم، شوف بقى احنا عاملين مثلا 7 كور من العجينه، زيهم 7 كور من السمك. ظبطي الدنيا اهو. بس سهله وبسيطه. في الوقت ده انا حطيت طاسه تكون سخنه جدا جدا على البوتاجاز، وحطيت فيها حوالي 3 4 معالق كبار زيت، اي نوع زيت تحبيه. هجيب بقى الحاجه اللي هفرد عليها بديها دهنه زيت بس. الحاجه اللي هفرد عليها بس هي اللي بديها دهنه زيت، بحيث العجينه معايا ما تلزقش. بصوا العجينه جميله، بتلزق في ايدي لكن بتسيب من ايدي. كل ما كانت العجينه معاكي طريه كل ما خدتي معجنات ناجحه 100%. لما بنيجي نفرد بنفرد لبره، مش من جوه لبره، لا بنفرد لبره. وفي النص ده بيفضل يعني الى حد ما سميك، بحيث لما تيجي تلمي على بعضها وتبططيها يبقى اللي فوق قد اللي تحت، يعني مقدار العيش اللي تحت قد مقدار العيش اللي فوق. بنبتدي نلفها بالمنظر ده كده اهو. سهله بسيطه، والعجينه معانا جميله. علشان ريحناها في الاول نص ساعه وبعدين رجعنا ريحناها تاني بعد ما قطعناها نص ساعه، ده بيخلي العجينه معاكي مطاطيه وحلوه جدا. بصوا بندهن برضو الحاجة اللي احنا شغالين عليها مسحة بسيطة من الزيت مش كتير، وتفردي العجينة. بصوا اللي في النص بسيبها سميكة شوية، وببتدي ألم كده من الأجناب اهو. مايفل معجبة بالمنوكير بتاعها، عمالة توريلكوا كل شوية. وبنعملها بالمنظر ده كده حلوة جميلة. تقدري بقى تبططي الرغيف زي ما انت عايزة، حبة متوسط حبة كبير، طبعا ده يرجع ليكي. والطاسه السخنه جدا طبعا بقى بنوطي النار، بتبقى مايله للهادي علشان نضمن ان السمك من جوه استوى والعيش بتاعنا استوى، ما نبقاش بناكل عجينه. اوعي تعلي البوتاجاز، يعني لو عليتي البوتاجاز العيش هيتحرق، والحاجه اللي جوه العيش هتبقى لسه نيه زي ما هي. فخلي النار بتاعتك مايله للهاديه شويه، يعني لا هي عاليه قوي ولا هي واطيه قوي، يعني نخليها متوسطه. وتسويه على نار هاديه جدا بحيث العيش يستوي والحواوشي كمان يستوي. هنعمل مع بعض واحده كمان سهل وبسيط وحلوه جدا. ولو اي حد في البيت عندك مش بياكل سمك بالطريقه دي هياكل السمك ومستحيل ياخد باله ان ده سمك. التوابل اللي احنا حاطينها غيرت طعمه، وكمان الفلفل والكزبره والبصل. حطينا بصلايه كبيره اللي حضرتكم شفتوها، وحطينا بصلايه خضراء ادت ريحه حلوه جدا لو موجوده، لكن لو مش موجوده خلاص. فالحاجات دي كلها بتدي طعم وريحه حلوه جدا للسمك. ومستحيل لو حد عندك في البيت ما بيحبش السمك هياكله كده ومش هياخدوا بالهم. وخلصناه سهل وبسيط، ما اخدش وقت، وفي نفس الوقت فكره جديده وتغيير. يعني احنا عارفين اللحمه بقت واو، الفراخ برضو غاليه جدا، فالسمك الى حد ما حلو. ونص كيلو بيعمل كميه، يعني تقدري تصغري شويه عدد الكوره بتاعت العجينه، هتعمل معاكي كميه. وبصوا السوا اهو بتاعه مقرمش كريسبي ناشف. لو حابينه طري بقى لما يطلع غطوه بحاجه علشان يفضل طري، واخد لون ذهبي وجميل. طبعا بندي رشه كزبره، بنقطع عودين كزبره خضراء في ارضيه الطبق وبنطلع عليها. الكزبره الخضراء حلوه جدا جدا وانت بتعملي الحواوشي بتاع السمك بالذات، دي له ريحه حلوه، وكمان لما بنحطها في التتبيله بتدي طعم خطير. بصوا العجينه معانا ملبن جميله. يلا جربي اعملي حواوشي السمك وان شاء الله يطلع حلو معاكي. طبعا ما تنسوش اذا وصفه النهارده عجبتكم اعملوا لايك وشير كتير، خلوا الكل يستفاد.
ولو انتوا جداد على قناتي على اليوتيوب بيت العيله واكلات نرمين، ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه. تابعوني على البيجي بتاعتي على الفيسبوك بيت العيله واكلات نرمين، والتيك توك وكواي باسم برضو بيت العيله واكلات نرمين. خلصنا الغدا بتاعنا. طبعا بصل اخضر بقى بيبقى جميل، وجرجير ومخلل، يعني بقى حطوا اللي تحبوه جنب الاكله، بجد جميله. تقدروا تعملوا شويه سلطه مثلا، لكن هو بصراحه ما كانش محتاج حاجه، يعني بصل اخضر كده مع السمك بيبقى حاجه كده ايه يعني، واو. بصوا حلو جدا، طري وفي نفس الوقت مقرمش. ازاي يا نرمين؟ جربوا، عايزه اقول لكم هيعجبكم قوي قوي قوي. بصوا الشكل من جوه، الريحه بقى عايزه اقول لكم ريحته خطيره. يا رب تكونوا قدرتوا تستفادوا مني النهارده. اشوفكم في اكله جديده من بيت العيله واكلات نرمين. باي باي.